माशाअल्लाह ये थे कारी मोहम्मद बशीर साहब जो अपने बहुत ही पुरजोश अंदाज में तिलावत कलाम पाक आपको सुना रही थी। अब मैं इस महफिल के तीसरे कारी मोहम्मद हसन को दावत सुखन दूंगा कि वो आए तशरीफ लाए, अपने मखसूस अंदाज में तिलावत कलाम पाक से हमारे दिलों को मुनव्वर फरमाए। मेरे मुराद कारी मोहम्मद हसन साहब। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم نزلا من غفور رحيم نزلا من غفور رحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم صدق الله